السلام عليكم. اليوم حنسوي وصفة فطور مرة سهلة وسريعة ولذيذة في نفس الوقت. ممكن تاخذوها معكم انتوا رايحين على الدوام او تسووها لأولادكم هم رايحين المدارس. المكونات سهلة زي ما انتوا شايفين. ممكن تغيروا المكونات على حسب ما تحبون، ممكن تضيفوا زيتون او تلغوا بعض المكونات الموجودة على حسب الرغبة. اول شيء انا استخدمت علبة تونة كاملة، جزر متوسط الحجم، جزرة كاملة مبشورة، ذرة الكمية على حسب الرغبة، كزبرة، ملعقة مايونيز، ملعقتين جبنة سايلة، نص ليمونة معصورة. آخر شي عندنا رشة ملح ورشة فلفل. في وعاء حنضيف التونة، حنضيف الجزر، حنضيف الذرة، الملح والفلفل، حنضيف المايونيز، حنضيف الجبنة. الآن حنضيف عصير الليمون. الآن حنخلط المكونات إلى ما تمتزج مع بعضها. الآن حنضيف الكزبرة، نخلط المكونات مع بعضها إلى ما تمتزج الكزبرة مع الخليط حقنا. هذا شكل الحشوة حقتنا. ممكن تسووها من اليوم اللي قبل، تغطوها وتحطوها في الثلاجة، ما في مشكلة. أنا استخدمت التوست الأبيض، حمصته في التوستر. ممكن تستخدموا التوست الأسمر، صامولي، أي نوع تحبوه ما في مشكلة. ممكن تحمصوه في الفرن أو على صاج كذا من الجهتين. حنضيف الحشوة حقتنا على التوست ونغطيها بالتوست الثاني، وكذا الساندويتش يصير جاهز. صراحة الوصفة مرة سريعة ومرة لذيذة وصحية في نفس الوقت. ممكن تسووها لأولادكم يعني وانتوا عارفين كل المكونات الموجودة فيها، ما تخافوا عليهم. هذه كانت وصفتنا اليوم، أتمنى يكون عجبكم المقطع. إذا عجبكم لا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة. أشوفكم المقطع الجاي.